السلام عليكم اخوتي، لاباس عليكم؟ بخير. مرحبا بكم معي في الصفحة ديال رحمه توفيق. مرحبا بكم معي في فيديو جديد. نتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، ومرحبا بكم والف مرحبا بكم عند اختكم. شكرا بزاف اللي خطيكم، شكرا على التشجيعات ديالكم، الله يحفظكم وينجيكم. المهم هنا خوتي غندير معكم واحد الروتين، نتمنى تقبلوا عليا ونتمنى واحد ال like ديالكم وال commentaire الزوينة وال partage مع حبابكم وصحابكم. عرفتي هنا غندير معكم الروتين، فيه الغدا، فيه السخره اللي جاتني من البلاد، فيه تخميله كاملة ديال رمضان. كنت عيانه ومريضه وما ندرت حتى شي حاجة. دابا انا اختي درت كلشي في دقه وحده، ماشي في دقه ولكن مازال لا حوايج تابعيني. هنا خوتي دخلت نخمل بيت النعاس ديالي هو الاول، وعرفتي شنو بقات فيا الفقصه، طاحت لي واحد القرعة ديال الريحة ما نكذبش عليكم، اللي صيفطتها لي متتبعه ديالي من فرنسا. عرفتي طاحت لي ديك القرعة ديال الريحة، تحسفت عليها تحسفت، ولكن اش غدير؟ كلشي كيمشي، وكل واحد كل حاجة كتجي، كل واحد زعما من يجي اجلو كيمشي. صافي اخوتي هنايا نوض، بغيت ديك البيت النعاس نقلبو كامل سفاه له الراس ديالي كنت دايرة على السرجه والماريو، بغيت هو نقلبو. داكشي علاش اختي نوض حيد ديك الحوايج كاملين من ديك الماريو، كل محيدتهم باش الماريو نقلبو لجهة واحدة اخرى. صافي هنايا نوض مسحت ديك الكادر ديال الناموسيه، الماريو حتى هنا غنمسحو، كنمسحو اختي الخشب، كنمسحو بواحد الكريم المهم ديال اليدين، اي حاجة شي كريم كان عندك قديم كتمسحو بهم كيرجعوا الصراحة كيلمعوا. اختي الكريمة تنقيوهم الخشب وما ديروهم لي حتى راسنا. صافي هنا غنمسح حتى المرايات ديك المرايو. المهم نتمنى بعدا تقبلوا على الفيديو ديالي، وشكرا على الكومونتيرات ديالكم اللي كتخليوني، وشكرا على الدعاء ديالكم اللي كتعطيوني، والتشجيعات ديالكم اللي كتشجعوني. الصراحة الهلي خطيكم عليا. وصافي نتمنى خوتي تقبلوا على الفيديوهات ديالي، واي حاجة طلبتوها مني غنديرها. نتمنى نكون غير خفيفة ظريفة على قلوبكم، والله يحفظكم ويجيكم يا احسن عائلة ديالي، الله يسهل عليكم. هنا خوتي خملت، هزيت الزربيه، هزيت كلشي، جففت. منين جففت وساليت ما قدرتش نقلب المرايو من الحيط للحيط، استنيت حتى يجي توفيق عادي قلبوا معايا. صافي تا جا باش حتى العشية، كان ديك الساعة كنخدم غير نص نهار، جا زعما خرج بكري، ماشي خرج بكري، جا قلب معايا الماريو كما تشوفوا. صافي حولناه لجهة واحدة اخرى. انا كان عندي في هاد الجهة هذه اللي كيبان لكم جهة الباب، حولته من التحت. ايوا هنايا اختي بغينا نطلقوا الزربيه، لقيناها بالطول ما جات شي، قال لك نديروها بالعرض. ايوا بقينا نتوما تشوفوا هنايا قلب هنا قلب هنا شقلب هنا، ما عندنا شي اللي يشد، حنا كنشدو بيد وكنصايبو بيد اخر. المهم حتى صيبناها وطلقناها، عاوتاني ما بنتناش فيها، عاودنا قلبناها. ايوا لا اله الا الله محمد رسول الله، بنادم سير فيه بالشكل الله. وصافي صافي قلبناها قديناها، الصراحة جات واعرة هكا حتى البيت كيوسع. شوف كيبقى على حسب منين كتميز الماريو فين يجيك ولا الناموسيه فين غتجيك، حتى ال plac حتى البيت كيوسع. صافي هنايا درت ديك البلاكار، حولت حيدتو من ديك البلاصة اخرى ودرته هنا، زعما الصراحة جا واعر. كنت مازال هنا ما كملتش التفريشه باش ندخل الناموسيه. صافي هنايا بقيت كندخل فيها وكنحط. صافي حتى ساليتو كامل، وكان خصني ندير الحوايج نجيو نتنيهم، باقي ما تنيتهم شي، غيخليها على الله. هنا جيت اختي جاتني واحد السخيره من البلاد، شنقول لكم زعما صراحة الفرحة ملي كتجيك شي حاجة من البلاد كتحس براسك بحال كاينه في الغربة، وجاتك ديك الصخرة ديال البلاد. هنا خوتي جاتني الزبدة البلدية كما تشوفوا، زعما الصراحة شنقول لكم واعرة واعرة، عرفتي واحد الريحة فيها يا سلام، والصفوريه كما تشوفوا. المهم هنا صيفطوها لي هذا مخوتي وداكشي، النص درتو في الفريغو، هذيك اللي في الميكا درتها في الفريغو، والاخرى غنديرها في الطاسه، غنديرها لتحت باش نبقى ناكل منها. بالنسبة للبيض البلدي عندنا في البلاد خديناه، خديتو هنا، خديت واحد شوية، واحد 15 حبه رومية، قلت الا درت ديك الكريب ولا شي حاجة غنديرها بها. شنقول لكم الشويطه خوتي، راه البيض داير 32 34 بلا ما نعاود لكم، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. شحال داير اختي عندكم في بلادكم، لا البلدي ولا الرومي بشحال داير؟ وهذيك اختي السلمية، واحد المتتبعه ديالي سولت واحد الطبيب من هولندا، قال لها السلمية احسن دواء اللي بغى يولد، يعني السلمية واعرة. مسكينه كان باغا تصيفط لي من هولندا، ولكن انا قلت لها راه عندنا تبارك الله موجودة، وغنبقى نديرها خوتي بحال اتاي يديروها، راها غزاله غزاله غزاله. انا قلت لكم متتبعه سولت لي طبيب وصافي، وبديت وصافي قلت لهم صيفطوها لي من البلاد، وان شاء الله يا ربي غنبقى نديرها. الله يسهل عليا في الذرية الصالحة ويسهل على جميع المسلمين. ويا اختي الروينه تبعاني تبعاني وما غنسالي شي ما غنسالي شي. هنايا كنت خملت البيت النعاس ورديت فيه داك الشيء في العشية، وجاتني ديك الصخرة شاركتها معكم. هنا لا غدا يا اختي ليه الصباح نوض ما عرفتي، واخا تكون مريضه واخا تكون مدقدقه واخا تكون مساليه، ما عندك حتى شي واحد على من تعول. يعني الا ما نوضش تخمل وتصيب راه داكشي كيشوف فيك وانت جالسة، ما عندكش شكون اللي غيصيبو لك. يعني كتنوض كتصطم على قلبك وراسك وتنوض، ضروري بنادم كيمرض، خاصك ضروري تقاوم اختي. درتي واحد شوية وتنوض. ايوا بعد نتوما واش خملتوا ولا مازال؟ تبارك الله عليكم، نتوما راه نتوما ما شاء الله عليكم وخلاص راه نتوما صيبتوا. ايوا اختي اللي مازال ما صيبت بحالي تنوض تقي العزيمة والقوه وتنوض تصيب. والله الا تنوض تصيب راه زعما الراحة النفسية. هنا اختي خمل ديك الصالون، وصل الصالون هو الاول، كان توفيق يلاه فطر، خملت الطابله هو خرج وانا نط، قلت ساين ما نجلس تنساليك هي الصالون صافي. خرج كما قلت لكم. هنايا هزيت ديك الصالون ديالي كامل، هانتوما كتشوفوا على سعدي ووعدي. واخا كتقولوا لي اخوتي ما خصكش تهز الثقال، يعني لا في الانستغرام لا في التيك توك وفي كل شيء كتقولوا لي زعما لا تهز شي ثقال، ولكن راه ما عندي حتى شي واحد اللي بيهز لي، ضروري انايا. انا اختي كنت كنهز وانا نتفكر يلاه شنو لقيت، يلاه لقيت ديك ال test، قلت الحمد لله والشكر لله يا ربي العالمين، الله يسهل عليا يا ربي ويسهل على جميع المسلمين. صافي يا اختي هزيت داكشي. صراحة باغا نصبن الطلامط وعكست واش نصبنهم ولا ما نصبنش. الزربيه كنت باغا نصبنها وعكست واش نصبنهم ولا ما نصبنهمش، قلت واقيلا حتى لو تيجوز رمضان وعاد نصبنهم. اصلا ما مازالش النوفات، ما مازالش الحمد لله، زعما رمضان ما مازالوش بزاف، الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة والهنا، واللي في قلبه شي حاجة الله يلحقوا بها يا ربي العالمين. ايوا صافي قلت خلي ان شاء الله يا ربي حتى يدوزو ديك الساعات نصبنهم. هنا يا اختي هبط ديك السدادر كل من القاع، ديك البونج كلشي هبط لتحت وصافي، باش نعرف كي ندير نتحكم باش نجمع الزربيه، حيت جاني داكشي معذب وهما معرمين عليا. عرفتي كنت كاريه واحد الدار راه عذاب شديد، عرفتي الدار صغيرة، اللي كان كيشوف الفيديوهات ديالي راه عارف الدار اللي كنت كنهضر عليها. عرفتي الدار صغيرة ما عنديش كيفاش ندير نهز السداري، ولكن الحمد لله والشكر لله بعدا هنا بعدا عندي كيفاش ندير نهز السداري، نقادو هيثا ونواسي، عندي زعما اتساع هنا شوية الحمد لله والشكر لله. المهم هبط ديك البونجه اختي كامل كما قلت لك، واللي بيقول لي زعما استنى تستني التوفيق غير كيجي غيتغدى عاوتاني غيخرج في البلاصة، يعني خصني داغيه انا نوض نصيب هادشي هذا. ولكن الصراحة منين جا تلاق معايا الزربيه وداكشي، ما داكشي الاخر انا هزيتو، ولكن تلاق معايا الزربيه حيت جاتني معذبة في الطليق ديالها. هاد السداري هذا كما تشوفوا ما حيدتوش، ثقيل بزاف هذاك، مع شنو كيقولوا له هذاك اللي كيكون في القاع ديال السداري، ثقيل بزاف بزاف ما قدرتش عليه. صافي غير كنبقى ندفع فيه هذاك، غير كندفع ونجور. هزيت اختي هنا الزربيه وسوسته ومفطه. هي هذه اختي اللي قلت باغا نصبنا انايا، ولكن كما قلت لكم ما كتب شي. هاد الصالون اختي ناقص، كنت منين كنت في الدار الاخرى كنقادو، يعني الصالون كنقاد ديك الدار الاخرى، ولكن هنا جاني صغير، يعني بحال مازال خصني واحد السداري. صراحة توفيق كيقول لي نزيدوه وانا كنقول له بلا ما نزيدوه، هو كيقول لي ملي غتزيد السداري غيكبر الصالون غيولي في شكل، وانا كنقول له بلاش. المهم حتى تنفرشوا معكم اخوتي وعطينا الاراء ديالكم في نظركم واش نزيدوا سداري زعما بالبونجا بكلشي ولا من الاحسن بلاش، يعني ما نزيدوهم شي. المهم تنوريكم كيفاش داكشي، وديك الساعة اقترحوا عليا الله يحفظكم ينجيكم. صافي هنا هزيت قبض الجفاف، ما بغيتش نسيق حيت الا سيقت يهود لي على البونج. صافي هنايا بقيت ضربت الجفاف اختي بجافيل والتيد وجففت مزيان، وخليت السراجم حتى يبسوا على سعدم ووعدم، يبسوا مزيان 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 مزيان. ايوا عاد جيت يا اختي ومشي نصيب بعد الغديوه ديالي. عاد كما قلت لكم توفيق يجي يطلق معايا السدادر. هنا اختي جاني البقول من البلاد، صيفطات ملي مرت خير الله يصيفط لها الخير والربح يا ربي العالمين. صيفطت لي حقي هكا شوية وداك الشيء. صافي هنا بقيت كنقصص الربيع والثومه، ديك الثومه البلدية اللي كتكون باقا بالشطبه ديالها. صافي هنايا قصصتهم وغنقرضهم اختي. البقول ديال البلاد ماشي هما البقول ديال كازا نهائي، ديال المدينة بصفة عامة ماشي هما البقول ديال المدينة. البلاد تبارك الله كيكون فيه شي بقول غزالين غزلان. وصافي انايا هنا زربت غير على صيبت غير شوية د البقول، وصيبت اومليطه بالبطاطا، وصيبت واحد الروز كنت كنديرو ملي كان توفيق مسكين مريض داير العملية. هيدا كنت كندير الروز، كنجيب الدجاج وكنشحرو وكنطيب الروز، وكنت هو كنشحرو مع ديك الدجاج، كيجي واعر بالعطريه. صافي هنايا درت شنو هذا كيقولوا له، درت في ديك الطاجين درت الثومه ودرت الربيع ودرت الثومه ديال الريوسه وقزبر حبوب والكمون، ودرت شوية ديال الملحة وشوية الزيت البلدية. صافي غنمشي ونجيبها غنديه وغندير فيه البقول ديالي. صافي غنمعكم مزيان مزيان وصافي ونخليهم يتشحروا. الصراحة جاو واعرين كما قلت لكم ديال البلاد مع الحامض والحار كيجي يا سلام. هنا جا توفيق، يلا طلق معايا الزربيه باش ما نتعذبش. صافي طلق معايا الزربيه وبقيت هنا كنقاد اختي كنقاد بالسداري، كنقاد السدادر ديالي. صافي قد معايا حتى هو السدادر الصراحة. والبونج هنايا انا صافي كنحطو واخا ماشي ثقيل بزاف شوية وصافي حطيته. وهذا هو الصالون ديالي اختي، كيف جاك التفريشه ديالو، كيف جاك الطليمطات ديالو، وكي جاك هو بصفة عامة. ايوا قولي اختي الله يعطيك الصحة على هاد التخميله اللي درت الصراحة، والله الا الراحة النفسية ملي تخمل الدار، الراحة النفسية. المهم هو هذا الصالون ديالي كما قلت لكم، عندي هنا سداري خاوي وهنا هاد ال partie هادي خاوية. انا هادو بحال غنلصق سداري مع سداري، غيبقى خصني سداري واحد في الراس. تتقولوا لي اخوتي زعما واش نديرو ولا بلاش. الصراحة كما قلت لكم توفيق زعما كيقول لك باغي يديرو صافي. ايوا صافي هذا هو الغديوه ديالي، نتمنوا تقبلوا عليا. انا تا جلست عاد نسيت الحامض والحار اللي اهم حاجة مع البقول، وعاد نض جبتم. اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. شكرا بزاف على التشجيعات ديالكم، نتمنى التشجيعات ديالكم.